السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ماد بونزاي. اليوم جينا نهضروا على السيستم راسينير. معناتها عندك الكوتي فيزيبل هدايا تاع لاب تاعك، وعندك لو كوتي انفيزيبل. لو سيستم راسينير سي لو بلوز امبورطون في الشجره. اللي حاب يديبوت يدير لو بونزاي يبدا بلو سيستم راسينير تاعو، يبدا يدير الجذور قبل. كي يكونوا ملاح الجذور الشجره تولي مليحه. لا بروميير دي شوز اكوا سا سير لو سيستم راسينير، لي راسين ولا الجذور اكوا سا سير في الشجره. لا بروميير دي شوز تفيكسي لارب، تسيبها هي اللي شايده لارب باش ما يبوجيش، باسكو لارب كيفوت يبوجي في التراب اشاك فوا تبوجي اشاك فوا فمو ما يحكمش روحو. هادوك الجذور ما يحكموش في التراب، لي غاديسال ما يشربوش الماء، ما يابسوربيوش الماء، الشجره تاعك تموت. لا دوزيام دي شوز لي راسين خدمتهم وشنو؟ لي راسين يريزيرفيو، يديرو لا ريزيرف دو، لا ريزيرف تاع لي تاع توس، جميع حاجه مليحه الارض يتريزيرفا في لا راسين. باغ اكزومبل كي يجي الشتا كيما هذا، باغ اكزومبل هذا الارب يرقد، يدخل كيفاش يقولوا، يدخل ايبرناسيون، يبرني. باغ اكزومبل المومون تاع الشتا ما يصرالو والو، ما يدير والو، ما يدير ورق، ما يدير نوار، ما يدير والو. واش راهم يديروا هنا لي راسين؟ لي راسين هنا راهم يستوكيو، سي بور سا دي فوا تصيبو دي راسين منفخين. هذاك سي لو ستوك تاع الماء تاع لي نوتريسيون كلش. كي يجي وقت باغ اكزومبل حيدخل الربيع ولا يبداو يمدو، مي بصح الشجره تعيش من الستوك، تعيش من لي راسين لي ستوكاو في هذيك الشتا، هذيك تكون راقده ولا من تماك تعيش. تروازيام دي شوز كاين واحد الفينومين هكذايا، انت دي فوا كي تجي ترومبوتي لارب تاعك، ترفد لارب تاعك، تصيب لارب فيه لا كولور بيضا، فيه الجذور فيهم بيوضا، منا ما تخافوش، او كونترير هذيك حاجه مليحه. هادوك سي دي شامبينيون يعاونوا الجذور باش يمتصوا الفوسفور اكسيتيرا، لونغري اللي درتو، تو لي فيتامين اللي كاين ولا اكسيتيرا. هذيك لا بكتيري ولا هذيك لا شامبينيون هي اللي تعاون الشجره، تعاون الجذور باش تفهموني مليح، باش تمتصها. باسكو الفوسفور انت كي ترمي هنا الفوسفور الجذور ما يقدرش وحده، ما يقدرش يعقلها ولا يجبدها، ولا هذاك الشامبينيون ولا هذيك الوسمو هي اللي تابسوربي، هي اللي تعاونو باش يديتيكتيها باش تعطيها له. هذا ما كان. كاينه حاجه واحده اخرى، كاين دي فوا شجره كي تكون مريضه ولا تعاونها شجره واحده اخرى، تعاونها اترافير الجذور تاعها، اترافير لي راسين تاعها، تعطي لها تو سكيلفو اترافير لي راسين تاعها. هادو ما سي دي زيتود اللي مازال ما بروفوش فيهم بيان مي هذه حاجه تيكزيستي، مي مازال ما هضروهمش. هذا ما كان، مازال ما قالوهمش، ومازال ما ils ont pas prouvé à 100% اكسيتيرا. زيد كاين اللي يحب يفافوريزي لي راسين تاوعو يخرجهم على لا سيرفاس، كيما حنا نقولوا هذوك لو نيباري. لو نيباري سي كوا؟ سي دي راسين. لو نيباري اون جابوني، اون فرونسي ولا بالعربيه سي لي راسين من الجذور. كي يحب يفافوريزيهم كاين بليزيور ميثود، الوغ لا ميثود الاولانيه سي دير لاموس، دير لاموس فوق تراب، لاموس هادي عندها ليميديتي، الفا فافوريزي لي راسين باش يخرجوا من الفوق. هذا ما كان باش تخدم ان جولي نيباري اسمه في البونزاي، يخرج هكذايا منا بيان ايطوالي، فهمتني؟ باسكو لو بونزاي سي الصح تاعو سي لا باز تاع لاربر، سي لا باز منا وطلع.
منا لازم يكون ماشي شغل هكذا، منا خارج، لا لازم يكون شغل سيغ ان بلاطو. هذاك لو بلاطو اون بريفيرونس يكون شغل اون ايطوال، هكذا هكذا وهكذا. كاين ناس يفافوريزيهم هكذا، مي بون لاموس هادية بزاف تانيك ماشي مليحة، باسكو هنايا يجو فيها لي بكتيري اكسيتيرا و لي مالادي تانيك يحكموا فيها. الوغ ديرها او مومون وين حتبريزونتي طون بونزاي، وين تبريزونتي طون بونزاي تحط لاموس هكذا خضرا اكسيتيرا باش تخرج شابة، ولا بور فافوريزي لي راسين تاوعك. ابخي تقدر تعاود تنحيها، كي تعاود تنحيها تبقى دوك لي راسين كي تضرب فيهم الشمس il prend forme، يولوا اون فورم ويقعدوا هكذاك صح. كي نهضروا على لو نيبالي هدايا، لا بروميير دي شوز كي تحب tu gardes le bonsaï تاعك بيان و ويشرب كلش واش تعطيلو يسنوغي بيان اكسيتيرا. هضرنا على داك لو بيفو، هذاك الجذع اللي يجي من تحت هكذا بالطول هكذايا كيما راكم تشوفوا هكذا في التصويره. هذا لو بيفو هذا تنحيه تخلي غير لي راسين هكذا سور ان بلاطو، تحطهم توجور سور ان بلاطو دائما، ودائما شغل تفرقهم، دائما شغل تفرقهم باش يتحطوا هكذا سور ان ديسك، يتحطوا هكذا لي راسين دان بونساي باش ما يروحوش للتحت، يروحوا هكذايا يتحطوا هكذايا. هذاك لو بيفو يتنحى، جميع حاجه تفوح تانيك في لي راسين تنحيها، لي غروس راسين تنحيهم، تخلي غير هذوك لي راسين كيما راكم تشوفوا هكذا في التصويره، وديرهم وتحطهم. هادوما لي غادي يسال هما لي لابسوربلو، هما لي لابسورب كاع واش تمدلهم. كل ما تفافوريزيهم هما كل ما لارب تاعك يولي مليح. حاجه واحده اخرى كي تولي في الرومبوطاج دي فوا دي راسين 2 زون 3 زون 4 هذا البو يتعمر كاع لي راسين، تشوف الشجره تاعك تشوفها تشوفها شغل بدات تخرج من التراب. هنا حاجه ماشي مليحه، على حاجه ماشي مليحه باسكو هادو لي راسين كي يكبروا يبداو يديروا شغل ان شينيون، يديروا شغل واحد العفسه، ما يخلوش الماء يجوز، ما يخلو والو. الارض تاعك واش يصرالو يبدا يموت. سي بور سا يفو لي طاي توجور ابري 2 زون 3 زون 4 ans يفو لي طاي على حساب الارض. كيما هذا بار اكزومبل عنده 4 ans بار اكزومبل، كيما هذا عنده 4 ans ماشي كيما واحد عنده 10 سنين، ماشي كيما واحد عنده 2 زون. هو الارب كل ما يزيد يبدا يكبر كل ما تنقصلو في لو رومبوطاج تاعو. كي يكون عنده اون بتيت بلانت درتها اون نيغاتور هكذايا ودرتها بور بريباري اون بونزاي، فيريفيها شاك 2 زون شاك 3 زون فيريفيها. مي كي يكون ان اربر فيو لازم توجور 5 ans 6 ans. علاش؟ باسكو يغوندي بالعقل. هذا هو لو بونزاي يغوندي دوسمون. هذا ما كان حاجه اخرى لازم تكون عندكم مين باسيونس، و جيسبر كو راكم فهمتوني فريمون. حاجه اخرى ما يعطيكم الصحه وبارطاجيو الى عجبتكم الفيديو، et vous faites des j'aime والسلام عليكم.